بسم الله الرحمن الرحيم. إذا مرحبا بكم في أول درس من دروس السنة، دروس الرياضيات السنة الثالثة إعدادي خيار فرنسية. دونك أول درس هو ديفلوبمون اي فاكتوريزاسيون اللي هو التعميل والنشر. دونك نبداو بأول فقرة في الدرس اللي هي ديفلوبمون. دونك ديفلوبمون غادي نعطيو لا ديفينيسيون ديال ديفلوبمون. Donc développer donc une expression, ça veut dire quoi? Ça veut dire transformer le produit en somme ou bien en différence. يعني كنحولوا le produit، يعني كنحولوا يا اما كنحولوا le produit كنحولوا la somme ou bien كنحولوا le produit la différence. نشوفوا مثال. donc مثلا إلا عندنا l'expression donc عندنا k fois a plus b. دونك هذا هو لو برودوي. دونك غادي نحولوا لاش؟ غادي نحولوا لا سوم. دونك كنعرفوا بان الا بغينا نديرو ديفلوبمون ديال هاد ليكسبرسيون يعني كنضربوا ك في ا بلس ك في بي. دونك غنديروا ك فوا ا بلس ك فوا بي. اذا في هاد الحاله تنقولوا بان حولنا لو برودوي، يعني الضرب حولنا لاش؟ حولناه لا سوم، حولناه لا سوم. يعني كنقولوا بان هاد ليكسبرسيون درنا لها ديفلوبمون. دونك اون ا ديفلوبي هاد ليكسبرسيون هادي، يعني حولنا لو برودوي اللي هو الضرب حولنا لاش؟ حولناه للمجموع. دونك المجموع ديال هاد لو تيرم بلس هاد لو تيرم. دونك عندي عدد زائد عدد، دونك بيناتهم زائد. كان عندنا في الاول الضرب عدد مضروب في عدد. مزيان. دونك هذا هو الديفلوبمون. مزيان. دابا حولنا دونك اون ديفلوبي هاد ليكسبرسيون هادي. مزيان. دونك نعطي اكزومبل. Donc, développer l'expression suivante. Donc, nous dirons l'expression ainsi. Donc, on dira 2 donc, fois x plus 4. Donc, il y a le développement de l'expression. Donc, on dira 2 fois x plus 2 fois 4. Donc, on dira 2 fois x plus 2 fois 4. Donc 2 fois 4. Merci. Donc 2 fois x, il y a 2x. Merci. On dira plus 2 fois 4, il y a 8. Donc, احنا درنا دابا حولنا البرودوي، حولناه لاش؟ حولناه لا سوم، حولناه لا سوم. دونك 2 فوا اكس، دونك هاد فيها هادي كنحيدوها اختصارا وكنكتبوا 2x، لان عندنا 2 فوا اكس هي تنختصروها تنكتبوا 2x. ولا عندنا مثلا 4 فوا اكس اش كتساوي؟ هي 4 اكس. اذا اختصارا كنكتبوا 4 اكس. مزيان. نديرو اكزومبل اخر. نديرو مثلا الى عندنا مثلا 2x مثلا فوا. دونك هاد فوا ممكن نديروها ممكن ما نديروهاش. دونك من الاحسن اختصارا كنحيدو هاد في، ولكن راه كنعرفوا بان راه كاينه هنايا في. مزيان. دونك 2x مثلا نديرو هنايا x بلس 3 بلس 3. مزيان. دابا غنمشيو نديرو الديفلوبمون ديال هاد ليكسبرسيون هادي. اش غنديرو دابا؟ غنضربو 2x فوا x بلس 2x فوا 3. دونك اش عطينا؟ دونك غنديرو 2x فوا x وغنديرو بلس 2x فوا 3. مزيان. هنا غنديرو 2x فوا x، دونك غنضربو x فوا x. دونك خصنا تذكرونا العلاقه ديال البويسونس ديال القوى اللي شفتو العام اللي فات. دونك x فوا x، دونك راه كتكون عندنا x على بويسونس 1 x على بويسونس 1. قلنا الا عندنا لو برودوي يعني الضرب ديال x على بويسونس 1 فوا x على بويسونس 1، قلنا كنديرو هي x على بويسونس 1 بلس 1 بحال هكذا كتعطينا x او كاري. x او كاري. اذا بصفه عامه اختصارا تنقولوا بان x فوا x هي x او كاري. هي x او كاري. مزيان. دونك 2x فوا x هي 2x او كاري. دونك ضربنا x في x عطاتنا 2x او كاري. مزيان. هنايا 2x فوا 3 يعني غنضربوا اش؟
غنضربو 2 فوا 3 هي 6 غتعطينا 6 اكس. علاش؟ لان 2 اكس فوا 3 اش كيساوي؟ دونك عندنا هنا الجداء التبادلي ممكن نديرو هاد 2 اكس هي اش؟ هي 2 فوا اكس فوا 3 ممكن نجيبو 3 وحده 2 حيت تبادلي ما درنا والو غير هاد الكتابه راه هي هاد الكتابه غير جبنا 3 حدا 2 علاش باش نضربو 2 في 3 هي 6 وتبقى عندنا فوا اكس و 6 فوا اكس هي 6 اكس. الوغ 2 اكس فوا 3 هي 6 اكس. داكشي باش درنا هنايا 2 اكس فوا 3 هي 6 اكس. دونك هذه هي لا ميثود باش كنديفلوبيو هاد ليكسبرسيون هادي. مزيان. دونك هنايا درنا الديفلوبمون وهنا درنا اش؟ تبسيط، يعني بسطنا هاد الكتابه، يعني ما خليناش مكتوبه هكذا معقده وانما بسطناها لهاد الكتابه هذه. نمشيو نشوفوا دابا الى عندنا لا ديفيرونس، الى عندنا ك فوا ا موان بي. دونك نفس الشيء، دونك عندنا هنا الموان، دونك غنديرو ك فوا ا موان ك فوا بي. دونك غنقولو ك فوا ا موان ك فوا بي. اشنو درنا هنايا؟ هنا درنا ديفلوبمون ديال هاد ليكسبرسيون هادي. دونك حولنا اش؟ حولنا لو برودوي، حولنا لاش؟ لا ديفيرونس، يعني البرودوي حولناه لا ديفيرونس سولون لا ديفينيسيون. قلنا الديفلوبمون هو تنحولو اش؟ تنحولو لو برودوي لا سوم او بيان تنحولوه لا ديفيرونس. دونك هنايا حولنا البرودوي حولناه لا ديفيرونس، يعني حولناه للطرح للفرق. دونك ولا عندي عدد ناقص عدد، كان عندي الضرب، كان عندي عدد مضروب في عدد، ولا عندي عدد ناقص عدد. يعني تنقولوا بان المرحله هذه كتسمى اش؟ كتسمى ديفلوبمون. كتسمى ديفلوبمون. دونك من هنا لهنا تنقولوا اون ديفلوبي ليكسبرسيون. مزيان. نمشيو دابا نشوفوا اكزامبل. دونك اكزامبل. دونك développer pour réduire l'expression. Donc شوف هاد l'expression هادي. دونك غنديرو مثلا 3 x moins 2. قلنا بان هنايا راه كاينه في اختصارات نكتب 3 فاكتور دو x moins 2. اش غنديرو؟ 3 fois x moins 3 fois 2. دونك غنديرو 3 fois x moins 3 fois 2. Donc 3 fois x هي 3x 3 fois 2 هي 6. مزيان. هذا ديفلوبمون، يعني بديفلوبينا عاد بسطنا. دونك on a réduit هاد ليكسبرسيون هادي. مزيان. شوف نشوفوا دابا عندنا مثلا 4x فاكتور de 3 moins x. Là, je vais dire le développement. Donc, on va développer l'expression. Donc, on va 4x fois 3 moins 4x fois x. Donc, on va dire 4x fois 3 moins 4x fois 3. Donc, on a 4x fois x. Donc, 4x fois 3 moins 4x fois x. دونك اش غنديرو هنايا قلنا كي قلنا قبيل، قلنا بان 4x فوا 3 نديرو مثلا هي 4 فوا x فوا 3. هنايا تنبينو كيفاش درنا باش اللي ما فهمش يعرف. دونك هنا غنجيبو 3 وحده 4 فوا x غتعطينا هي 4 فوا 3 هي 12 فوا x غتعطينا هي شحال؟ هي 12x. دونك هنا غادي نكتبو هنايا هي 12x وهنايا عندنا 4x فوا x. دونك غنضربو x فوا x. دونك قلنا بان x فوا x هي x هي x على بويسونس 2 ونخليو هاد 4 هادي غنديرو 4 x على بويسونس 2. دونك هذا هو الديفلوبمون ديال هاد ليكسبرسيون اللي عندنا فيه الموا.